إنه سادس ملوك سلالة بابل الأولى وأشهرهم. كان نموذجا للقائد الذي يجمع بين القوة العسكرية مع البراعة الدبلوماسية والمهارة السياسية التي أهلته لتوسيع إمبراطوريته لتشمل كامل بلاد ما بين النهرين القديمة حتى سواحل البحر المتوسط في بلاد الشام، إلى جانب تحسين حياة شعبه وتشريع العديد من القوانين التي تعتبر من أقدم التشريعات في العالم. إنه الملك حمورابي. تابعونا للنهاية لنعرفكم على تلك الحقبة الهامة من تاريخ بابل. ولد حمورابي في القرن التاسع عشر قبل الميلاد في بابل بالعراق، ويقال أنه ولد عام 1810 قبل الميلاد. وقد كان حمورابي هو الملك السادس في الأسرة البابلية التي حكمت وسط بلاد ما بين النهرين طيلة 3 قرون، منذ عام 1849 حتى عام 1595 قبل الميلاد. وتنحدر عائلته من العموريين، وهم قبائل شبه بدوية عاشت غرب سوريا، وقد بدأت تلك القبائل بداية من القرن الثالث بالانتشار في بلاد ما بين النهرين والشام حتى ملكوها في النهاية. ويعكس اسم حمورابي مزيجا من الثقافات، فكلمة حمو تعني الأسرة بلغة العموريين، وكلمة رابي تعني عظيم. تولى حمورابي الحكم خلفا لأبيه سين موباليت عام 1792 قبل الميلاد، وكان آنذاك في 18 من عمره تقريبا، إلا أن ذلك لا يعني أنه كان عديم الخبرة، إذ كانت تقضي عادات البلاط العراقي القديم أن يتولى ولي العهد بعض المسؤوليات الإدارية في أثناء حياة أبيه ليتدرب على حكم المملكة. عندما صعد حمورابي إلى العرش، كانت مملكته الصغيرة تتألف من ولايات بابل وكيش وسيبار وبورسيبا، وفي ذلك الوقت لم تكن بابل خصما يذكر أمام منافستها في الجنوب مملكة لارسا التي هزم ملكها ريمسين الأول والد حمورابي في المعركة، فسارع حمورابي إلى تعزيز مدينته، إذ كان أول ملك بابلي يشيد أسوار دفاع حول المدينة. وفي سنوات حكمه الأولى اهتم حمورابي بالشؤون الداخلية لمملكته، إذ كان يرغب في أن يكسب ود رعاياه، وفي سبيل ذلك اتبع نهجا حكيما لزيادة شعبيته، فأصدر إعلانا ألغى فيه كل ديون رعاياه في بادرة كررها 4 مرات طوال فترة حكمه. وانكب على تقوية نفسه سياسيا، فعمل على إصلاح الطرق والجسور، وبدأ مشاريع بنى تحتية واسعة، فبنى المعابد والصوامع والقصور ومخازن الحبوب، وشيد جسرا يعبر نهر الفرات موسعا بذلك المدينة على الضفتين، وحفر قناة ري ضخمة حمت المدينة من الفيضانات، وتحولت ضفة القناة إلى أرض زراعية. وجمع حمورابي الحبوب وزود الأراضي بمياه لا تنضب، وجمع الأشخاص المشتتين في المراعي ووفر لهم المياه عن طريق هذه القناة، وأسكنهم مساكن هادئة. وهكذا نعم مواطن بابل بالاستقرار الاقتصادي والسياسي. لقد قضى حمورابي عدة سنين في بناء بابل، وآتت كل هذه الاستثمارات ثمارها، وتطورت بابل تدريجيا لتصبح مزدهرة تنعم بالثراء. بعد أن بنى بابل وأصبحت جبهته الداخلية متماسكة، شرع حمورابي في البدء في فتوحاته. ففي عام 1765 قبل الميلاد تآمرت عيلام لزرع الفتن بين بابل ولارسا، وعندما علم حمورابي بذلك قام بعقد تحالف مع لارسا للقضاء على عيلام، ثم قطع التحالف مع لارسا وقام بالسيطرة على لارسا وآيسين، وبعدها انتقل إلى الشرق فأخذ نيبور ولاغواش. تحول حمورابي بعد ذلك إلى الشمال والشرق، إلى ماري التي كانت تشكل مركزا تجاريا مهما ومزدهرا على نهر الفرات العلوي، فقطع تحالفه مع ملك ماري وصار إلى المدينة وسيطر عليها، ثم غزا عاشور وإشنان من خلال قطع المياه عن المدينتين وتجويع سكانها. وبحلول عام 1755 قبل الميلاد كان قد سيطر على معظم بلاد ما بين النهرين. وكما نرى فقد كان لدى حمورابي طريقة بارعة في دمج القوة والدبلوماسية، فكان يشكل تحالفات مع حكام آخرين ثم يفسخها متى شعر بأن الوقت مناسب لذلك. كما كانت لديه شبكة معقدة من الدبلوماسيين والجواسيس الذين يعملون لصالحه ليكون الحاكم الأوسع معرفة في المنطقة على الإطلاق. استخدم حمورابي الكثير من الخدع في حروبه، منها أنه كان يعمد إلى سد إمدادات مياه المدن المنافسة له لاستخدام عطش الشعب وسيلة ضغط على القادة للاستسلام.
أو يلجأ إلى استخدام تكتيك هجوم يطلق فيه المياه المحبوسة مسببة بذلك فيضانات مدمرة تمهد له الطريق قبل هجومه. وما إن وصلت سنوات حكمه 30 عاما حتى أصبحت كل بلاد الرافدين تحت سيطرة حمورابي المباشرة والمطلقة، ممدا سيطرته على سواحل البحر المتوسط. لننتقل الآن إلى جانب هام من جوانب حياة حمورابي، ذلك الجانب الذي خلد حمورابي رغم وفاته منذ آلاف السنين. فقد سن حمورابي أحد أبرز وأقدم القوانين في التاريخ البشري المعروفة بشريعة حمورابي، إذ اعتقد حمورابي بأنه مرسل من الآلهة ليسن هذه القوانين التي من شأنها أن تحافظ على سلطته المطلقة. حفرت قوانين حمورابي على مسلة ضخمة من الحجر الأسود عبارة عن عمود اكتشف عام 1901 للميلاد، ويبلغ وزنه 4 أطنان من الديورات، وهو حجر متين مما يجعل نحته صعبة للغاية. ويوجد في الجزء العلوي من النصب نقش لحمورابي يقف أمام معبود الشمس شمس ويتسلم منه الصولجان الذي هو رمز السلطة والحكم. أما باقي النصب فيبلغ طوله 7 أمتار مغطى بأعمدة من الكتابة المسمارية المنقوشة. تضم قوانين حمورابي تلك 282 قانونا في كافة جوانب الحياة السياسية والاجتماعية والعسكرية، وقد غطت هذه القوانين أمورا تتراوح من سلامة المباني والميراث إلى انضباط العبيد والرسوم التي يجب أن يدفعها الأطباء البيطريون مقابل علاج الثيران والحمير، بل والعقوبات على الأطباء الذين يتسببون في موت مرضاهم عن طريق الخطأ، وكذلك أمور تتعلق بسداد الديون والتجارة، كما تقدم عددا من أقدم الأمثلة على عقيدة العين بالعين أو قوانين القصاص وغيرها من القوانين التي تنظم كامل طبقات المجتمع. لم يكن هذا هو النظام القانوني الأول في العالم وفقا للعديد من الباحثين، فقد ضم حمورابي في شريعته بالفعل قوانين وضعها ملوك سبقوه، لكن ما لقى صدى هو فكرة المجتمع المبني على مبدأ القانون والنظام الذي ينطبق على الجميع. اتسمت معظم الأحكام التي وضعها حمورابي بالقسوة، كتلك التي تمكن الرجال من استخدام امرأته في سداد الديون، وأن العبد الذي يحاول أن يهرب من سيده يقتل، وإذا لعن رجل آخر دون مبرر فإن اللاعن يقتل، كما كانت هناك تفرقة بين النخبة وعامة الشعب. فمثلا إذا تسبب رجل من النخبة لرجل آخر من عامة الشعب بالعمى أو بكسر فإن عليه أن يدفع له عملة واحدة من الفضة كعقوبة، لكن إذا كان الوضع معكوسا فإن الرجل من عامة الشعب سيعاقب عقوبة شديدة. لكن في المقابل هناك قوانين أخرى توحي بالرعاية والمسؤولية تجاه الفئات المهمشة. وتضمن نظام حمورابي القانوني ميزات مهمة، مثل مبدأ أنه يجب جمع الأدلة وإثباتها لإدانة أي شخص متهم بارتكاب جريمة، ما يعني تطبيقا لقاعدة أن المتهم بريء حتى تثبت إدانته. كما عرضت قوانين حمورابي جانبا إيجابيا عن حقوق المرأة، فسمح لها بالتملك والتوريث وحظر معاملتها بالسوء والإهمال، وفي حال انفصالها عن زوجها منح لها حق الاحتفاظ بمهرها. أما الأرملة فتمتعت بحقها في استخدام والاحتفاظ بممتلكات زوجها مدى الحياة. ومن بين قوانين العين بالعين التي تضمنتها شريعة حمورابي أنه إذا أطفأ رجل عين رجل آخر تطفأ عينه، وإذا كسر عظمة رجل آخر تكسر عظامه، وإذا أسقط رجل أسنان رجل آخر تسقط أسنانه. وقد ذكرت عقوبة الإعدام أكثر من 30 مرة في تلك القوانين، وبعض الجرائم عقوبتها هي القتل ذبحا، كما أن هناك بنودا عقوبتها القتل غرقا، وكذلك هناك جرائم عقوبتها القتل حرقا. وتضمن تلك المواد عقوبة الإعدام في بعض الجرائم مثل القتل وممارسة السحر والاعتداء على مال الغير، وأيضا يحكم بالإعدام على كل من قطع الطريق وسلب الناس وأموالهم وأملاكهم، كما أن أي جندي يهرب من التجنيد مصيره القتل، وإذا أمر جندي أن يذهب للحرب في سبيل الملك ولم يذهب يقتل مباشرة، وأي جندي يستأجر جنديا آخر ليخوض الحرب بديلا عنه يقتل مباشرة أيضا، وإذا وافق القائد على ضم هذا الرجل المستأجر يقتل أيضا. كما أن المرأة التي تهمل زوجها يمكن أن يكون عقابها أن ترمى في النهر. وهكذا ضمن حمورابي ولاء أتباعه لإنجازاته وبالعقاب أيضا من خلال شريعته. ظلت قوانين حمورابي مسيطرة في منطقة بلاد الرافدين لفترة طويلة، فقد وجدت نسخ من شريعته مكتوبة على ألواح نسخت في القرن الخامس قبل الميلاد، أي بعد أكثر من 1000 عام من وفاته، وقد تكون مصدرا أساسيا لشرائع أخرى طورتها بعض دول وممالك بلاد العراق القديم.
توفي حمورابي عام 1750 قبل الميلاد بعد فترة حكم دامت 42 عاما، وفي السنوات الأخيرة من حكمه تولى ابنه سامسو إيلونا مسؤوليات العرش، ثم تولى الحكم بعد وفاة والده، لكنه لم يتمكن من الحفاظ على المملكة الكبيرة التي أنشأها والده، فبدأت هذه الإمبراطورية بالتفكك، وأعلنت المدن التي كانت تحكمها استقلالها الذاتي، ثم توالت غزوات الأعداء عليها كالحيثيون والعلميون وغيرها، وكان للفتن الداخلية دورها في تفكك الإمبراطورية وسقوطها. نأمل بأن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات. قناة أطلس وثائقي، موثوقية المصادر والمعلومات.